السلام عليكم، كيف راكم؟ كنتمنى باش تكونوا بألف خير إن شاء الله. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم لا ماشين لافي غسالة الملابس اللي كنقولوا لها حنايا سيمي اوتوماتيك، ولكن هي راها اوتوماتيك، يعني كتصبن وكتعصر في نفس الوقت. هاد الماكينه التصبين بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش تشري ماكينه تصبين غاليه، كتبغي تشري ماكينه تصبين رخيصه وفي نفس الوقت تخدم ليها بحال الغساله الاوتوماتيكيه كي كنقولوا. كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديال هاد الغساله هذه اللي نقدر نصحكم بها. بالنسبه للثمن ديالها ما غاليش بزاف، وبالنسبه لا مارك ديالها فهي زوينه وكاع الناس كتشكرها، والناس اللي مجربينها راه ما يقدروش يفرطوا فيها. خليكم معايا باش تزيدوا تشوفوها معايا اكثر. بالنسبه لهذه راها فيها 7 كيلو. هما هنا كينصحوك باستعمال اريال وانتي استعملي اللي بغيتي، كاينش مشكل. المهم ان المسحوق اللي غادي ديري فيها يكون ديال الغساله اوتوماتيك. هذه كما كتشوفي ديال لا مارك هاير ولا ريفيرونس ديالها هي هذه. بالنسبه لي بروغرام ديالها راها فيها 8 ديال لي بروغرام، يعني كما قلنا راها غساله اوتوماتيكيه كتصبن وكتعصر. انت فقط كتختاري البروغرام وكديري ديماغي وراها كتصبن وكتعصر. بالنسبه للاستعمال ديالها فهو سهل بزاف. اول حاجه كتشعليها، ضروري كتشعلي لا ماشين لافي من هاد البوطون هادي. من بعد كتختاري لو بروغرام ديالك اللي غتصبني به كما كتشوفي لي بروغرام، ومن بعد كتبركي على ديماغي وهي راها كتخدم، كتبدا لك التصبين. كتختار البروغرام وهي كتعطيك. بالنسبه للبروغرام اللي كتختاري هي كتعطيك الساعه والوقت ديالو شحال خصو باش يتسالى، وكتعطيك الماء شحال خصو باش يخدم، واش 43 لتر واش 39 لتر على حسب لو بروغرام. ولكن يمكن لك تموديفي. مثلا البروغرام عطاني 43 لتر وانا دايره الحوايج قلال، نقدر نصغر، نقص من الحجم ديال الماء، ندير 15 لتر اولا 27 لتر. بغيتي تقفليها على حسب الدراري الصغار باش ما يوليوش يلعبوا لك في لو بروغرام، كتبركي على هاد جوج ليتوش في نفس الوقت باش حتى شي واحد ما يقدر يبدل لك لو بروغرام اللي انت غتكوني درتيه لغسيل ديال الملابس ديالك. بالنسبه للباب ديالها فهي سهله كما كتشوفي، كتفتح بهذه الطريقه. الباب كتنطوه وكترجع للور. بالنسبه للشكل ديالها فهو ما كبيرش بزاف، يمكن لك ديريها في اي بلاصه، في الحمام، في لاكور، في البالكون، في الكوزينه، فين ما بغيتي. هذا هو لو طومبور ديالها، راه انوكسيدابل، يعني ما كيتصداش، فيها لينوكس. كما كتشوفوا معايا هاد الجنيبات هادو هما اللي كيجمعوا لينا داك الخمله اللي كتكون في الحوايج. هنا مره كتحلي هاد البلاصه وكتزولي من هذاك الخمله وكتغسليها مزيان. هذاك لو روبيني ديالها هو د لانستالاسيون د الماء، حيت هاد لا ماشين لافي ضروري خصها لانستالاسيون، ماشي بحال داك العاديين اللي كتخوي لها الماء في السطل. فهي ضروري كدير لها لانستالاسيون ديالها باش كتهز الماء الكافي في كل برنامج الغسيل ديالها. فالجهه التحتانيه هي هذه اللي كتشوفوا عندها داك 4 ديال الفراكات، هذوك اللي كيتفركوا لنا بهم الحوايج ملي كتبقى الدور. بالنسبه للناس اللي مجربينها راه غادي يكونوا عارفين الامتيازات ديالها. هادو هما البلايصات اللي كيخرج منهم الماء. الحجم ديال هذه 7 الكيلو، وكاينه ديال 6 الكيلو في نفس هاد لا مارك. غتلقاو ماركات بزاف بحال هاد الشكل، ولكن هاد لا مارك بصراحه مجربه وزوينه، وهي اللي غتلقاوها في لي غروند سورفاس كاملين. مازال غنزيد نقدم لكم واحد الفيديو على حساب لي بروغرام ديالها كيفاش كيخدم كل بروغرام، غير خليكم معايا غادي تشوفوا في الاخر ان شاء الله. بالنسبه لهاد البلايصه هي لانستالاسيون ديال الماء، حيت كما قلنا هي ما يمكنلكش دير لها الماء من عندك، حيت كل بروغرام خاصو الماء ديالو اللي هو مبروغرامي عليه باش يمكن لها تخدم لك كي كنقولوا مزيان وما يكونش عندك مشكله فيها من بعد.
اللي زوين فيها هو انها سهله الاستعمال، يقدر اي واحد يخدم فيها. بالنسبه للناس اللي كيكونوا والديهم كبار وكيبغيو يشريو لهم ماكينه تصبين سهله، فنقدر ننصحكم بهذه. ولافونتاج ديالها هو انك كدير الحوايج كيخرجوا ناشفين بحال الاوتوماتيك، يعني ماشي بحال ديك العاديين اللي كتهز من هنا وتحط هنا وفيها تمره شويه ديال الهزان، الحوايج كيكونوا ثقالين بالماء. هذه كتعرف الحوايج كديرهم راهم كيخرجوا مصبنين او معصرين، وما تحتاج دير لهم حتى شي حاجه من بعد. كنتمنى باش هذا الفيديو يكون عجبكم ان شاء الله. خليكم معايا غادي نقدم لكم لي بروغرام ديالها كيفاش يمكن لكم تخدموها. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشاهدوا الفيديو ديالي، كنتمنى ما يبخلوش عليا بالاشتراك في القناه. بالنسبه للناس اللي عندهم اي استفسار يخليوا لي تعليق غادي نجاوبكم كاملين. وشكرا بزاف للمتابعه ديالكم. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للبرنامج الاستعمال باش تشوفوا كيفاش يمكن لكم تخدموها. خليكم معايا. كما كتشوفوا معايا هي هذه الغساله. انا ما كانش عندي شعله في المحل. هنا هذا الفيديو هذا كيبينها مزيان وهي شاعله وكيفاش يمكن لكم تخدموها ان شاء الله. اول حاجه كما كتشوفوا غادي نشعلوها من هنا. كتشعل غادي تلاحظوا معايا هاد لافيشور اللي قبالتكم. دابا ما فيه والو، ولكن غير غنختاروا لو بروغرام غادي يعطينا كل بروغرام شحال د الوقت بالضبط. كما كتشوفوا معايا البروغرام ديال اريال كيعطيك 58 دقيقه. وبالنسبه لهذا لو بروغرام هذا ففيه التصبان والتعصار وكل شيء. بالنسبه للو بروغرام ثاني سميتو طون بيج فيه 76 دقيقه، حتى هو فيه التصبان والتعصار. كاين لو سيكل رابيد فيه 10 دقائق فقط بالنسبه للحوايج اللي كنكونوا نقيين. بالنسبه لهاد الجهه الثانيه فاش كتختار لافاج كتعطيك لافاج غنساج اسوراج، يعني واش تبغيهم بثلاثه اولا تبغي غير حاجه واحده. الا بغيتي حاجه واحده غتخليها غير في اللافاج، يعني غير غتصبن. الثانيه الا كان عندك غير التشلال غتبركي غير على الثانيه باش تعطيك التشلال. الثالثه الا بغيتي غير التعصار تقدري تبركي غير على التعصار. بغيتيهم كاملين غتخليهم سيليكسيونين بثلاثه بهم. وهذا الفيدونج صافي كتختاري غير لو بروغرام كما كنقولوا. ومن بعد كتشوفي الماء. بالنسبه لو بروغرام كيعطيك الماء اوتوماتيك. هنا في النورمال يمكن لك تختاري نتيا الماء اللي بغيتي. غير بالنسبه فاش كيكون كليونتي كيعني بان القياس ديال الماء اللي على اليسار هو اللي غادي يعطي الماكينه التصبين. ولا بغيتي القياس اللي على اليمين كتزيدي تضغطي مره اخرى كيتفيكس داك الضوء ما كيبقاش يشعل يسني، يعني كتاخدي الماء اللي على اليمين. دابا بحال هكا راه كتخدم ليا ب 27 يطرو، ولكن لو وليت تضغط غادي نفيكسيها في 33 يطرو. يعني بغيتي الماء اللي على اليسار غتخليها كتكليونطي يعني كتسني. بغيتي الحجم ديال الماء اللي على اليمين خصها ما تكونش كتسني داك البوطون الاحمر. كما كتشوفي هنا في النورمال اولا في السيكل طومبيج اولا في السيكل رابيد كتعطيك 10 دقائق فيها التصبان والتعصار والتشلال. والماء راه كيحددتيه نتيا. الا ما بغيتيش تحديه كتخلي البروغرام كيختار راسو الكميه ديال الماء اللي هو غادي يحتاج. بالنسبه للاستعمال كما قلت لكم هذه لا ماشين لافي فهو سهل جدا. بالنسبه للثمن ديالها ما غاليش بزاف. هذه كدير 1890 درهم. كاينه ديال 6 كيلو كدير 1699. بالنسبه للناس اللي كبار في السن وكيبغيو ماشين لافي سهله فهذه صالحه لهم. بالنسبه للناس اللي عندهم ديور ديال التصياف اولا التخييم ما كيبغيوش يشريو شي حاجه غاليه فهذه صالحه. بالنسبه للناس الاستطاعه ديالهم كي كنقولوا قليله شويه ففي الصراحه راها ممتازه بزاف. راها نفس الخدمه ديال لا ماشين لافي الاوتوماتيك، غير هي كيمكن لك انك في اي وقت تطلع على الحوايج تزيد لهم تزيد لا شتيهم ما خارجينش، تزيد التصبين لا شتيهم مازال ما خارجينش، يعني كتعطيك انك تحكمي فيها بحال العاديه. ولافونتاج ديالها كما قلنا انها كتصبن وكتعصر. بزاف د الناس كيشوفوا هاد لي ماشين لافي كيسحب ليهم راهم غير كيصبنوا، ولكن بالعكس هاد لي ماشين لافي راهم كيصبنوا وكيعصروا في نفس الوقت. يعني كتهنيك من الحوايج فاش كديرهم فيها راه كتعرفيهم غيخرجوا ناشفين بلا ما تخمي في الماكينه التصبين العاديه اللي خاصك تهز من هنا وتحط هنا اولا كتكون غير كتصبن. شكرا بزاف للمتابعه ديالكم. كنتمنى باش الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم ان شاء الله. شكرا للناس اللي كتدعمني في القناه ديالي. شكرا للناس اللي كتخلي لي التعليقات.
أنا ديما كنقول لكم أي استفسار خليوه ليا، غادي نجاوبكم كاملين إن شاء الله، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.